المباراة يعني مو ممتعة، يعني كلش سخيفة، لأنه ما كان يعني أكو لاعبين أقوياء، واليوم ما كانت كلش حلوة، ولأنه أصلا يعني ما فزنا بيها. افضل لاعب ما اعرف، يونس محمود. ليش تضحك؟ أيمن حسين، لأن هو أكثر يعني يدخل أهداف وكلش يعني أحبه، يعني اكو اسباب معينه. كلش حلو، انا كلش يعجبني هذا المكان وكلش احبه. لا، هو الشيء اكيد كلش يعني حلو وانا يعجبني وماكو غيره. كانت المباراة جدا حزينة، ما شفنا انه العراق فاز. يعني هم حاولوا يبرزون جهودهم، لكن ما صار اللي احنا نريده وما فرحنا. ان شاء الله المرة الجاية. اربيل كلش حلوة. والله خسارة وفوز دائما، الحمد لله والشكر، وان شاء الله نتاهل بالملحق. والله بعد الطرد نزل المستوى اكيد، يعني شيء طبيعي ضد منتخب قوي وبعدين تنطرد، يعني شيء طبيعي كان. والله انا صراحة مرخاص دوستي.